اياد. هلا وفاء. هلا اياد، بس فوار مال كذا بسرعة. شنو الك؟ الي. سلامتك. زين انت منو قال لك تاخذين هذا العلاج؟ يجوز يحتاج غير شيء. سالت اخلاص وقالت لي اخذي الفوار. زين لك. خلاص شنو؟ انت لازم تروحين لاحمد حتى هو استغفر الله. هاي عود انت صديقه لاحمد؟ احمد اليوم اخذوه الشرطة. اخذوه الشرطة؟ والله ما ادري وما حد قال لي، كنت ملتهي بالشغل وتليفوني هناك صامت. دقيقة. زين اقول لك، انت ما تدرين شنو السبب؟ ما ادري، يقولون حبوب مخدره ما ادري شنو. حبوب مخدره؟ اي لا فيها. تفضلي. شكرا. لا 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 ابد، ولا راح اخذ فلوس. بمناسبة شنو ما تاخذ الفلوس؟ زين تفضل. يلا bye bye. الله وياك. لا يوفقك احمد، يوميا مسوي لنا سالفة.